السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم عروض يوم الثلاثاء من داخل بيم. ان شاء الله كاين بزاف ديال الجديد مع الاثمنه بطبيعة الحال. عروض يوم الثلاثاء 7 يناير غنشارك معكم حتى تخفيضات وحده اخرى من غير ديال الثلاث. ونصليو كاملين على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله غنبداو الفيديو ديالنا. الجديد اللي كاين عند بيم هو هذا المعطر اولا هذا البخاخ ديال الفراش اللي كترشوه، كيخلي ريحه زوينة في الفراش، وجايبينه بجوج د الروايح. فيه يطرو، هاد القرعة فيها يطرو، والاثمنه مازال ما تحطوش بحكم هذا الجديد، يلا غادي يبان في الكتالوج عندكم. تقريبا غادي يكون داير شي 30 درهم كيف ما سولت الناس اللي خدامين في بيم. من بين عروض يوم الثلاثاء هذا المنظف ديال الزجاج، القياس ديالو 40 على 38 سنتيم والثمن ديالو 9 دراهم، كيسهل عليكم التنظيف ديال الزجاج. ما تنسونيش من لايكاتكم وتعاليقكم الا كانوا الفيديوهات كيعجبوكم وكتستافدوا منهم، باش هكا ان شاء الله يطلعوا بزاف ديال الناس. شكرا على اللايكات والتعاليق. عندنا هنايا منتوج جديد اللي هو 36 كبسولة خاصة بآلة تنظيف الصحون، يعني آلة غسيل الاواني، الثمن 60 درهم، 36 قطعه. هادو معطرات شكل جديد عند بيم ديال الحمامات، كاين برائحه الزهر وبالخزامه، حتى هما مازال الثمن ديالهم ما منزلش بحكم يلا غادي يجيو جدادين. اكيد غادي تلقاو الثمن من مور الفيديو تحط. هذا معطر منعم الملابس 3 يطرو ب35 درهم، كاين 3 ديال الروايح، الغوز والموف والزرق، كل واحد فيه ريحه مختلفة وكيخليو ريحه زوينة في الملابس. فيرا ماشي جديد عند بيم، 3 يطرو ب40 درهم، حتى هو سائل تنظيف الملابس ماشي معطر، يعني كيدير الخدمة ديال المسحوق. حاليا كاين تخفيض في هذا المسحوق، كيبقى ب6 دراهم في 400 غرام، خاص بآلة التصبين العادية بريحه الحامض. هذا produit ديال الحمامات داير 18 درهم من عند مستر بي، فيه 750 مليلتر. وهنا معنا pack ب22 درهم ونص، produit على شكل كريم كتنظفوا به البوطه، سواء الصفر ولا الابيض راه عندهم نفس الاستعمال. هاد جافيل ديال بيم كيشكروه بزاف، القرعة فيها يطرو دايرة 15 درهم ونص جولدال. هاد الصفر والخضر كل واحد بريحه. من بين الجديد عند بيم حتى هما اللي مازال ما كاينينش في الكتالوج وغادي تلقاوهم الا بغيتوهم، 25 كيس ديال التجميد. هاد les sachets هادو كينفعوا بزاف بزاف وكيصبروا، حتى هما مازال ما منزلينش عليهم الثمن، غتلقاوهم عند بيم واكيد غيحطوا عليهم الثمن. من بين عروض يوم الثلاثاء هاد المجموعة من عند اوني، فيها produit البوطه وسائل تنظيف الاواني ومعاهم معطر ومنظف الارضية. هاد المجموعة تلقاوها غدا 30 ان شاء الله، حتى هي دايرة 30 درهم. هاد ال gel douche ب22 درهم وشكروه بزاف، فيه طرو، وهذا بالجانب ديالو 15 درهم. كيشكروا بزاف هاد ال gel douche ديال البيم، حتى هادو من بين الجديد اللي كاين عندهم، ودائما كيدخلوا الجديد في هادشي. نكملوا مع عروض يوم الثلاثاء. معنا هاد السائل ديال تنظيف اليدين بريحه ال citron وال coco وال fraise و l'avocat، بزاف ديال الروايح فيه. الثمن ديالهم 13 درهم، القرعة فيها يطرو. مجموعة اخرى خاصة بالتنظيف دايرة 35 درهم، اسبيروكس واحد خاص بالحمامات الزرق، والصفر خاص بالطبايع البوطه واي حاجة عندكم فيها الطبايع، ال canapé، الزرابي، الموكيطات، كلشي. غيكون هاد ال liquide هذا الخاص بآلة التصبين الاوتوماتيكيه ديال تيد، جديد عند بيم 65 درهم، غتلقاوه نهار 3 7 جانفيي. 14 درهم هاد السائل ديال تنظيف اليدين ومعقم في نفس الوقت. وكاين حتى هذا ديال الطاوس عندهم جديد. هذا حتى هو ضد الجراثيم وداير 15 درهم. هاد المجموعة دايرة 20 درهم، فيها مستلزمات التنظيف pack، فيه ال serpillière وفيه المنظف ديال الزجاج وفيه هادوك les éponges ديال التنظيف. المهم هذا pack خاص بالتنظيف داير 20 درهم الثمن ديالو. ندوزو الجديد في الزبدة مارغرين 25 درهم عفوا، هذه من بين الجديد عند بيم. ونشارك معكم الاثمنه ديال النوعيات الاخرى. 23 درهم هذه ديال La Prairie. Pack واحد اخر ديال الزبدة ديال ماكدور 3 دايرين 22 درهم، كل وحده فيها 225 غرام. وكاينه هذه عالية حتى هي يلا دخلوها مؤخرا فيها 180 غرام، هذه دايرة 15 درهم. الزبدة بدويه ب25 درهم 200 غرام، هذه حتى هي كيشكروها. وهذه فيها حتى هي 200 غرام دايرة 19 درهم ونص، تقريبا 20 درهم. كاينه هذه الوزن الصغير 100 غرام ب10 دراهم. هذه مطيشه الحك دايرة 22 درهم، الوزن ديالها 830 غرام. هذه كريم cheese من عند اكناز دايرة 19 درهم، حتى هما داروا ال crème cheese ديالهم 200 غرام الوزن ديالها. هاد ال dessert زوين من عند جوده ب5 دراهم، ضروري تنتبهوا مع تاريخ انتهاء الصلاحية. وكاين هذا حتى هو بمذاق التوت داير 3 دراهم، التوت الازرق. هذا كسكسو ديال البلبوله داير 12 درهم، الوزن ديالو كيلو. وعندهم حتى هاد العدس الاحمر داير 21 درهم ونص، حتى هي هاد ال sachet الوزن ديالها كيلو. كاين عندهم الجديد في الطحين ديال الفينو 73 درهم 10 كيلو ديال الفينو من هاد النوعية هادي، وحتى هو من بين الجديد اللي مدخلين حاليا بهم. كاين انواع واحدة اخرى 47 درهم، هاد ال sachet اللي فيها 5 كيلو الفينو برو. هاد الطحين ديال المتموره داير 46 درهم، الوزن ديالو 5 كيلو حتى هو فينو. وكاينه السميده رقيقه ب29 درهم ديال المزية، الوزن ديالها 3 كيلو. هذا داير 30 درهم، الدقيق ديال القمح الصلب يعني ديال الزرع، الوزن ديال 5 كيلو. وندوزو للدقيق ديال الشعير 3 كيلو ب38 درهم، حتى هو هذا جوده ممتازة ولاو تياخذوه الناس بزاف. 26 درهم الفرينة اولا الدقيق المستدير 5 كيلو من عند نور الدار. وهنا كنكون وصلت معكم النهاية ديال الفيديو، كنتمنى يكون عجبكم وكتستافدوا توصلوكم العروض حتى لعندكم. شكرا بزاف بزاف على اللايكات والتعاليق، ما تنساونيش من دعواتكم. ان شاء الله نتلاقى انا وياكم في فيديو جديد ونخليكم في امان الله.